قهراتك الحساسية والسعال ناشف، القلب عندك ضعيف، حتى السفل ما كاينش. بزاف الناس يبغوا يديروا شي مجهود، السفل ما كاينش. باذن الله الوصفات ان شاء الله الحلبة واصفر بيضة. كنحصلوا على واحد الكريم او واحد الخلطه اللي زويونه وفعلا كتحتاج انكم تجربوها. وداعا حساسيه الصدر، حساسيه الجسم كامل باذن الله. باذن الله خليكم حتى لتتمه الفيديو باذن الله، وما تنساوش اختكم نعيمه من اللايكات ومن البارطاج مع احبابكم باذن الله. اهلا وسهلا بنات خالتي ولاد خالتي، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه باذن الله. استغلوا الفرص اللي ان شاء الله بغات وليدات يا ربي تحل الحزامه يا ربي امين، واللي كتقلب على جوز صالح ولا زوجه صالحه يا ربي تلاقيه مع بنت الناس وولد الناس، واللي واقف على شي عمل واللي واقف على شي عنده شي هم الله يزولوا لي باذن الله يا ربي. تحقق لكم متمنياتكم يا ربي امين. اقسم بالله كندعم على المتبعين اللي كيدخلوا عندي وحتى اللي ما كيدخلوش عندي، يا ربي تفرجها على جميع المسلمين وتحقق لكم متمنيات يا ربي باذن الله. لان هاد العشر الاواخر ما عرفنا ابواب السماء تكون مفتوحه يا ربي. اللي محتاجه شي حاجه اللي محتاج شي حاجه يا ربي تنولها ليه وتحقق ليه وتزيل عليكم الهم والحزن باذن الله، ويا ربي تسمعكم كل ما هو زوين بحياتكم باذن الله. اليوم على بركه الله كنت حطيت واحد الوصفه سابقا، السعال الناشف، وفعلا طلبوا مني وصفه لان كاين بعض الناس اللي تتبقى عندهم الكحه ناشفه، تتحرجهم قدام الاصدقاء قدام الحضور. ملي كتبقى تكح بزاف الناس كتخاف لان السعال ناشف كيبقى عندك مده، يعني هذا كيدل على ان عندك حساسيه الصدر. كيفاش كتجي هذه حساسيه الصدر؟ ملي باش تعرف ان عندك حساسيه الصدر، كي كتنوض من الفراش ديالك كتبقى تعطس، كي كتكون في السياره ديالك وكتخرج كتعطس، كيف ما قلت لكم سمحوا لي كنقطع. يعني كتكون في واحد المكان اللي مغلق بحال السياره ديالك او اللي كتكون في الغرفه ديالك، كي كتخرج تشم الهواء كتبقى تعطس، كتحس بواحد البروده في الصدر، كتحس البروده في الراس، كاين اللي كيحس بواحد البروده في العينين، كاين اللي كيحس بروده في الودنين. يعني هذه هي الحساسيه. عرف بان عندك يعني كتبداك الحساسيه. وما تخلوش هذا السعال الناشف يطول واحد المده اكثر من شهر لانه كيكون صعيب العلاج. كنشوف واحد المده 15 يوم انني او اقل، اسبوع او اسبوعين انني كنكحب او السعال ناشف، نعرف بانني خاصني العلاج وطبيعي احسن، لان كنعرفوا الحساسيه قليل في كيوافق ليها شي علاج ديال يعني ادويه ديال الصيدله. هاد الوصفه هذه باذن الله عملوها بزاف الناس، وهذه وصفه قديمه. اولا كتعالج الحساسيه ديال الصدر، ثانيا كتفتح الشهيه، ثالثا كتزيد في الوزن، وزيد على ثاني انها كتحمي الرئه ديالك من الالتهاب، وكتعالج حتى داك لي طاش اللي تيكونوا باقين في الصدر، حتى مرض السل. ومن هذا الشيء كله مزيان الناس اللي عندهم القلب هكا كيكون ضعيف. وزيد على هذا الشيء ثاني انها ما كتخليش لك السخفه. بزاف الناس لان الرئه ديالنا هي الرابوز السفل، الرئه ديالنا بزاف الناس كيبغيو يطلعوا في الدروج تيسخفوا. بزاف النساء او الرجال تيعملوا شي يعني شي هكا شي عمل بسيط تيحس بالنهجه، تيقول لك النهجه قتلاتني. كيكون غليظ كيكون ضعيف، يعني الرئه ديالك ناقصها فيتامينات او بداتها حساسيه او اليوم على بركه الله، بما انني شفت الوليدات ديالي بحال هكا كيبداو يحنحنوا، كنتسناش حتى كيمرضوا. ملي كيكون الجو في المساء او في الصباح دافئ حار، في المساء كيعود بارد، يعني في الصباح كيزولوا الحويجات وفي العشيه كيبداو يلبسوا، كنشوف ديك الخرشاشه في الصدر او الاصوات الخرشاشه بحال صوت الراديو او صوت التلفاز ملي تيكون لي باف ملي تيكونوا خاسرين. غير كنشوف الاطفال ديالي يبداو الخرشاشه، كنعمل لهم هذه الوصفه ساهله. عندنا الحلبه البلديه، دائما كنقولها في كل فيديو، انتم تقريبا قريبه التقاضى. الحلبه البلديه تمشي تجيبيها من السوق الاسبوعي او عند العطار اللي كتقدي من عنده كتكوني تثقي فيه. جيبي واحد الكيلو، غسليها مزيان وحطيها في مكان مشمس، خليها حتى تشمس مزيان. اما تدقيها بوحديتك او من الاحسن دير عند العطار اللي كتطحني عنده باش يردها بودره مثل هذه. الحلبه خوتي راه خصها تكون عندكم، راه علاج ورحمه بحال هاد المسائل هذه. هاد الحلبه ما خصهاش تخطاكم من الدار. تعود بودره بحال هكا. ما تاخذوش الحلبه العاديه، خذوا الحلبه الحايله الكحله
اللي كتكون اللي شتا كتحبها موسخه، كاين الحلبه البلديه. ومن الافضل تكون بيضه بلديه، انا ما لقيتهاش تقادات، من الافضل تكون بيضه بلديه. حتى لا ما لقيتوش لكم الله سبحانه وتعالى، لان بزاف الناس هذه الوصفه فايت حاطاها ليا وكاتبين لي راه ما لقيناش البيض البلدي، ممكن تعوضوه بيض السمان الاصفر فقط. على بركه الله ناخذ اناء، ناخذ كاس، شنو غنديرو؟ غناخذ فقط الاصفر، فقط الاصفر. بسم الله على بركه الله. غنعزلوا الابيض بوحديتو. هاد العمليه خصكم ديروها واحد 3 ايام ولا 4 ايام بين ما نشفات. انا كتطلب غير فقط انها تنشف. بسم الله. ناخذ فقط الاصفر. والخليط كيفاش غادي يكون نتوما غتشوفوه، يعني مثل الكريم غادي ينشف، من بعد غيتحول لبودره. ملي غادي ينشف ان شاء الله تعاودوا تدقوه ولا تعاودوا طحنوه غترجع بودره بحال هذه، لان الاصفر غادي ينسجم مع الحلبه وغادي يطلقوا المكونات ديالهم. ومن بعد نيبسوهم ونعملوهم في قرعه الزاج ونبقاو نشربوهم مع ماء دافئ او ماء زعتر او ماء كرويه او ماء حلبه. ناخذ 4 حبات ونرقدوهم وداك الماء ديالو نشربوا مع الخليط. ممنوع بتاتا نشربوا مع اي عصير او ماء بارد، لان شي حاجه ما يعني بحال غادي نلعبوا بصحتنا. ناخذوا الحلبه هكذا ونخلطوا عيننا ميزاننا، يعني ما نقدرش نقول لكم شحال. مو بغيت تعملوا بيضتان، نتوما دابا ديروا المقياس اللي عملت انا حتى تخصكم ان شاء الله. هاد الوصفه باذن الله في ظرف اسبوع السعال ما غيبقاش. هانتوما يعني غنبقى بشوي بشوي حتى نحصل على بودره مرمله، ومن بعد نخليها تيبس. غنزيد ثاني القليل واحد شويه هكذا بحال غتعملوا كسكسو. هانتوما اللي بغى يضيف معاه شعيرات من الزعفران ويخليها تخمر معاه افضل. انا فايت مصوباها. نزيد واحد شوي يعني خص الخليط يكون شويه ثقيل. غنعاود نزيد واحد القليل علاش؟ لان ضروري خصنا نخلو الاصفر باش ينسجم لينا الى يبسناها وقصحناها. صافي هكذا حصلنا على كريم، حصلنا على هانتوما شفتوا خليط يا سلام. ما تقولوش يبقى لنا الريحه ولا لا. دابا شنو غندير؟ غناخذ واحد المنديل يكون نظيف وغنحط عليه الخليط ونخليه ينشف في المطبخ، يعني ما يشوفش الشمس، في مكان مهوي. وبالليل تغطيو عليه بشي منديل او لا بابي كويزيني وتخلوه حتى تيبس، لان غيبقى واحد المده 3 ايام او 4 ايام على حسب الجو. وإلا خفتوا بالليل على الحشرات ممكن الحلبه راه ما غدور على حتى شي حشره، غادي يكونوا على يقين الحلبه ما تجمع حتى شي حشره، لان سبحان الله الرائحه ديالها مجهده. في حال تخفتوا احتياط ندخلوه للثلاجه لتحت الاسفل وفي الصباح نخرجوه، لانه خصو يبس في عادي درجه حراره عاديه ديال الظل، يعني ما يشوفش لا شميشه لا والو. هو راه دغيا كيبس دغيا. ونبقاو مره نحركوه او نقلبوه هكا علاش؟ باش يدخل. كنبقاو سمحوا لي كنقطع، كنبقاو بحال هكا نقلبوه حيت هذا الخليط راه علاج، يعني تردوا البال. دابا راه ما يمكنش غنحطو حتى نمشي نقادو، يعني انا فهمتكم، يعني ما نبقاوش فين ما ولا نحطوه لا، لان غنسفوه باذن الله. نبقاو مره بغيتو تعملوا الايدين ديالكم معليش، يعني تقادو وتفرشوا في شي بلاصه. شوفوا شي سربيته او شي ثوب يكون بحال الفولار ديال الشعر يكون نظيف باقي جديد زي في حياتي كيكون داك، نحطوه ونخليوه مره نقلبوه وغادي يقصاح ونعاود نفرتو نخليه حتى يقصاح مزيان يعود بحال الحجره. نعاودو ندقوه ونعاودو نطحنوه في المولينكس كيعود بحال البودره. يعني كنعرفوا اصفر البيض تيتجمد والحلبه غترجع تقصاح. هما دابا راه بدا كيقصاح. شتو راه ما حدين كنهضر معكم، ها هو شتو دغيا غيبدا يشرب. يعني يومين 3 ايام. علاش؟ باش نتاكدوا من البيض انه يبس مع الحلبه باش ما يفسدش لينا في مع المده. حيت بعض النساء اللي كيعملوا واحد الكميه كبيره ما شاء الله تيشربوها واحد الشهر تبارك الله، كتصفي الذات من البرد، كتنقي لنا الجهاز التنفسي او القفص الصدري، كتحيد لنا منه البرد. وبزاف النساء ثاني كيعالجوا منه الرحم، لان كنعرفوا الحلبه
واصفار البيض البلدي كدير 40 بيضه. يكون عائله كثيره، العائله ما شاء الله كتكون كبيره، الام والاب والعم والخال، يعني هادشي زمان تيفرشوا واحد الطبق ما شاء الله فوق منه واحد المنديل كبير، وتيبقاو يحركوه وتيبسوه حتى كيعود مثل البودره، وعاد كيدقوه مزيان وتيغربلوه وتيعملوه في واحد البواطه. تيحكموه مزيان، تيبقاو يصفوه 2 مرات في اليوم. ما كتخليش الحساسيه في الصدر. هاد الوصفه تغنيك باذن الله على السيوريات، تغنيك على اي شي حاجه كتفكر فيها ان تعالج ديك الرئه ديالك. مزيانه لداء السل، مزيانه حتى الناس اللي عندهم القلب ضعيف تيقدوش هكا يطولوا في الحمام ولا المشي ولا تيعملوا شي مجهود. راه كتعرفوا ان القلب والرئه هما السفل ديالنا، خصوصا الرئه. وكتفتح الشهيه وكتزيد في الوزن باذن الله، وزن طبيعي، كتكسبي صحتك، كتعمري باذن الله. دابا انا صوبت الوليدات، وان شاء الله من يفوت رمضان غندير وصفه نيت. انا امتى كنعملها في البرد القارس، تماك فين كنخاف الوليدات ديالي يمرضوا راكم عارفين الاطفال مرضوا، كنشربوها كاملين. ملي كيبدا يدفى الحال يسخن ما كنكثرش منها اللي كيكون الحال بارد ماشي بحال سخون. هي راه في اي وقت كان، غير انا كنستعملها بكثره، كنخاف على الاطفال ديالي لان بديك البرد القارس كيكون الريه، كتخافي الالتهاب، كتخافي من السعال، تيكثر كاع الامراض تكثر في موسم البرد. انا فقط عطيتكم نصيحه. اللي اول مره غتجربها وما تعرفش تعملها الطريقه اللي درتها، هي غدا تيبس. شوف هاي صافي بدات كتيبس. علاش انا قلت لكم نشروها في قطعه ثوب باش كامله توزع وتيبس. يومين 3 ايام كتكون موجوده، تعاودوا تدقوها مزيان وتعاود ثاني تخلوها ثاني في الهواء وتعاود ثاني تدقوها، من بعد طحنوها غترجع بودره كيف هذه، وتحكموها في الاغلاق. اشنو الطريقه؟ هو انني ناخذ زعتر نكب عليه الماء مغلي ونخليه حتى يدفى، ونشرب ملعقه صغيره مرتين في اليوم. الناس اللي عندهم عزكم الله الصدر مريض او الحساسيه، عندهم المشاكل، عندهم القلب، اللي بغى غير حمايه يشربها مره في النهار. مثلا بغى يحمي نفسه من البرد، بغى زياده الوزن، بغى يكون عنده السفل، مره في النهار اما ماء زعتر او ماء حلبه او ماء زعفران او ماء لويزه او ماء كرويه. حيت الا شربتوها مع الماء بارد ولا مع عصير، يعني شي حاجه ما درتو، غتقول الوصفه اللي عطاتنا الاخت نعيمه غير صالحه. لا، هذه اقسم بالله العلي العظيم مجربه، وفي ظرف اسبوع تمشي السعال، غيمشي داك الهم كامل اللي كتحسوا في الصدر ديالك. كنعطيكم دائما الوصفات اللي ساهلين في متناول الجميع. يعني عطاتني هنا ملعقه من حلبه اصفر بيضاء، هانتوما راني كنهضر معكم راه دابا بدا كيبس. دابا غنمشي نحطو هاد شويه كافي، واللي عنده العائله كثيره تبارك الله يعمل 2 اصفار بيضاء او 3 اصفر. والحلبه راه على حساب يعني مثل الكريم حتى تجانس. نضيفوا معاه قليل من الزعفران اللي بغى، حتى فايت يعني كناخذوا لكم الاختيار. غير المهم شربوه مع هذا الماء اللي قلت لكم، اما ماء زعتر دافئ او ماء كرويه او ماء حلبه. حرصوا على انكم تشربوا مع ماء دافئ او ماء زعتر كما قلت لكم، باش ان شاء الله الرئه ديالكم الحساسيه ما تبقاش باذن الله في القفص الصدري او في الجسم كامل. كنتمنى وصفه اليوم تعجبكم، وصفه سهله وبسيطه، لكم الاختيار شحال ما بغيت ديروا على حساب العائله اللي عندكم. بغيتوا تجربوا بيضه واحده على حتى ان شاء الله تشوفوا كيفاش دايره هي وكيفاش تجربوها. لكم الاختيار. كنتمنى ان شاء الله لكم الصحه والعافيه، وكثيروا من الدعاء في 10 الاخير باذن الله. الله يحقق لكم متمنياتكم، ما تنسونيش من الدعاء ومن اللايكات.